فيلمنا بيبدأ مع سيوك، راجل شغال مدير استثمار في شركة كبيرة وعملي جدا، وكل حياته عبارة عن أرقام وبورصة، لدرجة إنه نسي إن بكرة عيد ميلاد بنته الوحيدة سو. بيطلب من السكرتير بتاعه يروح يشتري لها هدية بسرعة، وهو قاعد بيخلص ورق الشغل بتتصل بيه طليقته، بتقول له إن بنتها نفسها تروح لها مدينة بوسان في عيد ميلادها، وإن سيوك طول عمره بيخلف وعوده معاها وما بيفكرش غير في الشغل. سيوك بيروح البيت وبيطلع الهدية اللي السكرتير جابها لبنته. الهدية طلعت جهاز وي بتاع الألعاب، بس سو كان عندها نفس الجهاز. سيوك جاب لها نفس الهدية في يوم الطفل السنة اللي فاتت وكان ناسي. بيحس بالذنب وبيسأل بنته انت نفسك في ايه؟ بتقول له انا عايز اروح لماما في مدينة بوسان. على طول بيوافق انه ياخدها الصبح في اول قطر يوديها لمامتها. بيدخل اوضته وبيشوف فيديو للحفلة الغنائية بتاعت بنته في المدرسة. بيشوفها وهي بتغني وبتاخد بالها انه مش موجود وسط الحضور، وبيحس انه فعلا مقصر في حقها. وتاني يوم الصبح بياخدها وبيروحوا على محطة القطر، وهم في الطريق بيشوفوا عربيات مطافي وإسعاف عشان في حريقة. الدخان كان واصل للسما والمكان كله فيه حركة مش طبيعية. بيوصلوا المحطة وبيركبوا القطر اللي رايح مدينة بوسان. سيوك بيكلم واحد زميله في التليفون وبيطمنه إنه هيوصل البنت ويرجع على طول. وبنشوف بنت بتركب القطر وهي بتترعش. البنت دي كان باين على رجلها آثار عضة قوية وبتنزف دم. الركاب بيبدأوا يشتكوا إن في حد دخل الحمام وقفل على نفسه. الأمن بيروح يفتح الباب وبيلاقي راجل مشرد بيصرخ وبيقول إن كل الناس اللي بره ماتوا. البنت اللي اتعضت بتقع في القطر وبتبدأ تتشنج، والمضيفة بتقرب منها عشان تساعدها وتشوف مالها. سيوك بياخد باله إن بنته مش جنبه. بيفتح الأخبار على الموبايل وبيشوف إن البلد كلها فيها حالة شغب. المضيفة بتحاول تسند البنت، بس البنت فجأة بتقطع النفس وعينها بتتقلب للون الأبيض وشكلها بيتحول، وبتهجم على المضيفة وبتعضها في رقبتها. المضيفة هي كمان بتتحول في ثواني وبتبدأ تهجم على باقي الركاب. العدوى بتنتشر زي النار في الهشيم في القطر كله، وسيوك بيدور على بنته وسط الناس زي المجنون، وبيشوف مجموعة من الزومبي بيجروا ورا الركاب. بيلاقي سو بياخدها وبيجري على العربية اللي ورا، وأول ما بيوصل بيحاول يقفل الباب بسرعة، لكن بيشوف راجل اسمه سانج ومراته الحامل سونج. كان هيقفل الباب في وشهم، بس سانج بيلحق يدخل هو ومراته. سيوك بياخد باله إن الزومبي مش بيعرفوا يفتحوا الأبواب، هما بس بيخبطوا في الإزاز وبيهجموا على أي حاجة بتتحرك. سونج الحامل بتاخد بالها إن الزومبي بيهدوا لما ما بيشوفوش حد. بتجيب جرايد وبتبدأ تغطي إزاز الباب، وفعلا الزومبي بيبطلوا تخبيط وبيهدوا. سيوك بيجيله مكالمة من والدته وهي بتعيط وبتقول كلام مش مفهوم. بيفهم إن الوباء وصل لبيته وإن أمه هي كمان اتحولت. سواق القطر بيعلن إنهم هيقفوا في محطة اسمها دايجون، وإن الجيش مأمن المحطة دي وهينزلوا الركاب هناك. سيوك بيكلم زميله كيم اللي شغال محلل سياسي وعنده علاقات بالجيش، بيطلب منه يتأكد لو المحطة دي أمان فعلا. كيم بيقول له إن المحطة هتحط الركاب كلهم في حجر صحي، وبيقول له أول ما يوصل يروح للبوابة الشرقية بعيد عن الزحمة، وبيطمنه إنه بلغ رجالته في الجيش يخرجوه هو وبنته. القطر بيوصل المحطة والركاب بينزلوا هم ميتين من الخوف. المحطة كانت فاضية وهادية لدرجة ترعب. سيوك بياخد بنته وبيمشي في طريق لوحده بعيد عن باقي الناس. بيوصل للبوابة اللي كيم قال له عليها، بس بيتصدم لما بيلاقي الجيش اتحولوا لزومبي هم كمان. سيوك بيجري وهو شايل بنته والزومبي بيجروا وراه. سانج بيشوف سو هي في خطر وبينقذها من عسكري زومبي. سيوك وسانج ومراته بيجروا تاني ناحية الرصيف. الركاب كلهم بيحاولوا يركبوا القطر اللي بدأ يتحرك عشان يهرب. سيوك وسانج بيقدروا يلحقوا آخر عربية في القطر بصعوبة. سواق القطر بيتصل بالقيادة وبيقول لهم إن المحطة اتدمرت وإنه هيكمل طريقه لمدينة بوسان. سونج بتكتشف إنها محبوسة في حمام العربية رقم 13، ومعاها سو والراجل المشرد وواحدة كمان. لكن سيوك وسانج وواحد كمان اسمه يانج موجودين في العربية رقم 9. الفرق بينهم 4 عربيات كلهم مليانين زومبي. سيوك وسانج ويانج بيلفوا إيديهم بلزق وهدوم وبيبدأوا رحلة انتحارية عشان يوصلوا للعربية رقم 13 وينقذوا اللي فيها. بيدخلوا العربية رقم 10 وبيبدأوا يضربوا في الزومبي بكل قوتهم. سانج بيستخدم عضلاته وسيوك بيستخدم ذكائه في الهجوم. بيكتشفوا حاجة مهمة جدا وهم داخلين نفق ضلمة، إن الزومبي في الضلمة بيفقدوا الرؤية تماما وما بيعرفوش يحددوا مكان حد، بيعتمدوا بس على الصوت وأي حركة بيسمعوها. سيوك بيستغل النقطة دي وبيدخلوا العربية رقم 11 والقطر في النفق، وبيعدوا في وسط الزومبي بكل هدوء. القطر بيخرج من النفق والزومبي بيبدأوا يهجموا عليهم تاني، وبيوصلوا أخيرا للعربية رقم 13 وبيحرروا سونج وسو والناس اللي معاهم. سيوك أول ما بيشوف بنته بياخدها في حضنه وهو بيعيط من الفرحة، بس لسه في تحدي أكبر، لازم يرجعوا للعربية رقم 15 اللي فيها باقي الركاب. سيوك بيبص على الخريطة اللي في موبايله وبيشوف إنهم داخلين على نفق طويل. بيقرروا إنهم هيعدوا من الرفوف بتاعة الشنط لما الدنيا تضلم.
وهم بيعدوا الراجل المشرد رجله بتخبط في الشنط وبتعمل صوت، والزومبي بيلفوا كلهم ناحيتهم. سيوك بيحاول يسحبهم بسرعة قبل ما النفق يخلص، وبيوصلوا أخيرا لباب العربية رقم 15 اللي فيها باقي الركاب. بيخبطوا على الباب عشان يدخلوا، لكن كان معاهم راجل أناني اسمه يون بيقنع الركاب ما يفتحوش الباب، بيقول لهم إن الناس دي أكيد اتعدوا، والركاب من كتر الخوف بيصدقوه. سانج بيقف بظهره على الباب اللي وراه عشان يحمي سيوك ومراته. الزومبي بيبدأوا يكسروا في الباب، وسانج مش قادر يقاوم لوحده، وبيبص لمراته سونج وبيقول لها تاخد بالها من نفسها. الزومبي بيهجموا عليه وبيعضوه في ايده، وسانج بيتحول لزومبي هو كمان. سيوك بينهار وهو شايف سانج بيضحي بنفسه عشانهم، وبيقدر يكسر باب العربية رقم 15 ويدخل الناس اللي معاه بالعافية. أول ما بيدخل بيضرب يون بالبوكس في وشه من كتر الغل، بس الركاب التانيين بيخافوا منهم وبيطلبوا إنهم يبعدوا عنهم وبيحبسوهم في مكان لوحدهم. في اللحظة دي في ست عجوزة كانت قاعدة وشايفة أختها بره مع الزومبي، وكانت شافت ندالة الركاب اللي قفلوا الباب، وقامت بكل هدوء وفتحت الباب للزومبي. الزومبي هجموا على كل الركاب اللي كانوا قافلين الباب وموتوهم كلهم. يون غتت وسكرتير القطر استخبوا في الحمام وقدروا ينجوا من كل اللي حصل. سيوك وبنته وسونج الحامل بقوا هم بس اللي عايشين في الجزء ده من القطر، والقطر بيوصل لطريق مسدود. السواق بيضطر يوقف القطر وبينزل يدور على جرار شغال، وبيبلغ الركاب في المايك يستنوه عند الجرار. الزومبي في المحطة دي كانوا كتير جدا وبدأوا ينطوا من الشبابيك. سيوك بياخد بنته وسونج وبيجروا وسط عربيات القطر، وفي عربية قطر بتقع وبتفصل الطريق ما بينهم. يون الغتت بيخرج من الحمام وبيزق السكرتير للزومبي عشان يعرف يهرب، وبعدها بيقابل يانج وحبيبته وبيزق البنت للزومبي هي كمان عشان ينجد بنفسه، ويانج بيموت وهو بيحاول يحميها. سواق القطر بيشغل الجرار وبيتحرك بيه وبيمد ايده للراجل الرخم، لكنه بيسحب السواق وبيرميه للزومبي وبياخد مكانه في القطر. سيوك بيوصل للجرار وهو شايل بنته، وسونج الحامل وراه. بيطلعوا على الجرار اللي بيتحرك وبيدخلوا كابينة السواق. بيلاقوا يون الغتت قاعد وشكله اتغير وتحول لزومبي وبيحاول يهجم عليهم، وسيوك كان كل همه انه يبعده عن بنته. يون بيعض سيوك في ايده عضة قوية، لكن سيوك بيقدر في النهاية يرميه بره القطر، وبيبص على جرح ايده وبيعرف انه خلاص هيموت. بياخد سو في حضنه وبيقول لها لازم تفضلي مع سونج وتسمعي كلامها. سو بتعيط وبتمسك فيه، وسيوك بيقفل عليهم الباب وبيطلع يقف في اخر الجرار. بيفتكر اول لحظة شال فيها بنته وهي لسه مولودة، وبيفتكر كل ذكرياته معاها. علامات الزومبي بتبدأ تظهر عليه. سيوك بينط من على الجرار وهو بيبتسم لآخر مرة. الجرار بيكمل طريقه لغاية ما بيوصل لنفق طويل قبل مدينة بوسن. المدينة كانت فعلا متأمنة بالجيش. سونج وسو بينزلوا من الجرار وبيمشوا جوه النفق الضلمة، والجيش من الناحية التانية كان شايف خيالات ومش عارف دول زومبي ولا بشر. القائد بيدي أمر لجنوده إنهم يضربوا نار ويقتلوهم فورا، لكن قبل ما يضربوا بيسمعوا صوت بنت بتغني. سو كانت بتغني الأغنية اللي باباها ما شافهاش وهي بتغنيها في المدرسة. الجنود بيعرفوا إنهم بشر وبينزلوا ينقذوهم. سو وسونج بيوصلوا للأمان أخيرا، وبينتهي الفيلم وهي بتغني لوالدها اللي أنقذ حياتها. ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان يوصلك كل فيديوهاتنا. أشوفكم الملخص الجاي. سلام.